اهلا بيكم. انا اسمي محمد عبد العزيز. انا شغال as Industry Solutions Manager في مجال نظم معلومات الجغرافيه الجي اس تكنولوجي من سنه 2002، يعني بقالي حوالي تقريبا 17 سنه في المجال ده حاليا. الفيديو ده عباره عن مقدمه سريعه موجزه عن الجي اس تكنولوجي. هجاوب على بعض الاسئله زي ايه هي الجي اس تكنولوجي، ليه الجي اس تكنولوجي تكنولوجيا مهمه، ايه الاستخدامات الكتيره اللي ممكن نكون بنستخدمها في حياتنا اليوميه، ازاي نقدر نبني نظم معلومات جغرافيه، ازاي نقدر نبني جي اس سيستم. لو حد انترستد ان هو يشتغل في مجال الجي اس تكنولوجي يعمل ايه، يتعلم التكنولوجي ازاي، ممكن يشتغل فين. دي بعض الاسئله السريعه اللي هنجاوب عليها. اول حاجه اللي هو ايه هي نظم معلومات الجغرافيه، ايه هي الجي اس تكنولوجي ده. هل هو عباره عن مرتبط بالجغرافيا اللي احنا درسناها زمان في المدرسه وممكن بعض الناس ما كانتش بتحبها او بتفضلها؟ هل هو النظم معلومات الجغرافيه يعني خرايط، يعني مجرد ان احنا يبقى عندنا بنينا خريطه كده احنا عندنا الجي اس سيستم؟ الحقيقه الجي اس اكبر من كده. احنا بنتكلم على تكنولوجي نظم معلومات الجغرافيه عباره عن باختصار او بشكل مبسط ان احنا عندنا فعلا بنبني خريطة عليها بعض المواقع اللي بنستخدمها، بس الاهم من كده ان احنا نقدر نعمل ما يسمى تحليلات مكانية او بنسميها سبيشال اناليسيز على الخريطة اللي عندنا. وخلينا نقول ان هي كلمة السر او نقطة القوة، عنصر القوة الرئيسي في التكنولوجي بتاعتنا هي التحليلات المكانية اللي احنا نقدر نقوم بيها على الخريطة. خليني اديكم مثال. فرضنا مثلا ان انا محتاج دلوقتي ابني مدرسه جديده او مصنع جديد او مستشفى او اخره الى اخره. لو فرضنا احنا عايز ابني المدرسه مثلا، المدرسه دي علشان نختار موقع مدرسه جديده عندنا بعض المعايير. مثلا هنقول ان انا محتاج المدرسه دي كاولويه انها تكون في مكان مش متغطي بمدارس تانية، فيبقى انا عايز خارج نطاق التغطيه بتاعه مدارس اخرى. المدرسه دي محتاجه تكون في منطقه فيها عدد سكان في سن التعليم كافي عشان تقدر تخدمهم المدرسة. محتاج المدرسة مثلا تكون قريبة من أماكن بتاعة نقط مواصلات عامة لخدمة الطلبة وأولياء الأمور. ممكن نقول إن أنا عايز المدرسة دي تكون بعيدة عن خطوط الضغط العالي، عن خطوط السكك الحديدية وما إلى آخره اللي هي ممكن يمثل خطورة على الطلبة، ومعايير تانية كتير. لو فرضنا إن أنا عندي كل المعايير دي وعايز بناء عليها أختار موقع مدرسة، فأنا عندي طريقتين. يا اما ان انا يدويا اجيب خريطه وادور بعيني واشوف الاماكن اللي مناسبه ليها، وده ممكن اتصور ان هو ياخد وقت طويل جدا خصوصا لو انا عايز اختار اماكن مدارس كتير. الطريقة التانية ان احنا ممكن نستعمل فيها جي اس تكنولوجي، ان احنا نقدر نعمل تحليلات مكانية بطريقة اوتوماتيك على الخريطة عندنا. ندخل المدخلات اللي عندنا اماكن المدارس الحالية، وعندنا التوزيع السكاني، وعندنا السكك الحديدية، وكل العناصر اللي احنا اتكلمنا عليها دي. والتكنولوجي بطريقة اوتوماتيكية هتعمل تحليل على كل البيانات اللي موجودة وتختار لي الاماكن المناسبه ان انا اقدر انشئ مدرسه جديده. تخيلوا ده ممكن يعني يوفر وقت قد ايه يعني علشان نختار موقع مدرسه جديده. ده كان مثال. خلينا ندي مثال تاني على الجي اس تكنولوجي وكلنا عارفينه. كل يوم الصبح لما بننزل من البيت ونبص على الخريطه علشان نشوف الطريق الانسب من بيتنا لغايه الشغل. احنا ده بيتم ازاي؟ This is example على الجي اس تكنولوجي. اللي بيحصل كالاتي ان احنا عندنا خريطه، الخريطه دي عليها المكان بتاع بيتنا والمكان اللي عايزين نوصل له، وعندنا شبكه الطرق، وعندنا حاله المروريه على الخريطه. اللي بيحصل ان بيحصل اناليسيز اوتوماتيك لكل المعطيات دي، وبناء عليها بيترسم لنا المسار من عند بيتنا لغايه المكان اللي احنا عايزين نروحه بشكل اوتوماتيك. طيب خلينا نتخيل خطوه شويه. هو الجي اس تكنولوجي ده ممكن يكون شكله ايه شكل الخرائط، ايه بعض امثال التحليلات اللي ممكن نقوم يعني نعملها على الخريطه. هندي مثال مثلا دلوقتي. اللي بيحصل اللي انا شايفينه دلوقتي على الشاشه، احنا عندنا خريطه
اول خطوه عندنا ان احنا بنبني خريطه. اللي بيحصل ان احنا بنعمل تمثيل للواقع بتاعنا على الخريطه على هيئه طبقات. لو احنا شايفين قدامنا على الشاشه، احنا شايفين دلوقتي طبقه تمثل نهر النيل، عندنا طبقه تمثل الشوارع اللي عندنا البيوت، عندنا كامثله بعض المدارس اللي موجوده على الخريطه عندنا. طيب انا دلوقتي عندي خريطه، ده مش منظر الخريطه. طيب ايه هي التحليلات اللي احنا ممكن بنقوم بيها على الخريطه؟ الحقيقه نظم المعلومات الجغرافيه بتوفر كم كبير من امكانيات وادوات التحليل الجغرافي المتنوعه واللي ليها استخدامات متعدده. انا هديكم بس مثال لاتنين منهم حاليا. عندنا المثال اللي هم شايفينه دلوقتي، الخريطة اللي شايفينها على اليمين دي نوع من التحليل بنسميه الهيت ماب. ده ممكن نستعمله كمثال لو فرضنا ان انا شغال في مجال البيزنس او الريتيل، وانا عندي خريطة عليها مواقع العملاء بتوعي، فانا محتاج اعمل بعض التحليلات الجغرافية المكانية علشان اشوف هو فين العملاء بتوعي متركزين فين اكتر. فبالتالي بشوف المناطق اللي انا ليا تواجد فيها احسن، وبالتالي بشوف المناطق اللي هي لا، في التواجد بتاعي فيها اقل. ده مثال. عندنا مثال تاني اللي هي الخريطة اللي على الشمال اللي هي السيرفيس اريا. فرضنا دلوقتي ان انا عندي مول تجاري مثلا، او عندي يعني اي موقع تجاري بالنسبة لي، انا عايز اشوف الموقع ده بيخدم المواطنين قد ايه. فلو احنا شايفين على الخريطة احنا عندنا كذا نطاق حوالين المكان ده يمثل مثلا الناس تقدر توصل من اي مكان للموقع بتاعي في خلال وقت قد ايه. عندنا مثلا ممكن نقول في خلال 20 دقيقة، في خلال 10 دقايق، في خلال 5 دقايق، وهكذا. اللي بيحصل ان احنا بنحسب ما يسمى نطاق التغطية بتاعي للموقع اللي انا شغال فيه. دي امثلة سريعة، لكن فعليا في كم ضخم من التحليلات الجغرافية المكانية اللي هي يعني مش محتاجين ان احنا نذكرها حاليا في نطاق الفيديو حاليا في الوقت ده. خلينا نتكلم على حاجة تانية. فعليا مش كل الخرائط اللي عندنا نفس الشكل اللي احنا شفناه ده عبارة عن طبقات مختلفة متنوعة. في نوع تاني من الخرائط عبارة عن صور أقمار صناعية. اللي بيحصل ان صور الأقمار الصناعية ليها استخداماتها وليها أساليب التحليل الخاصة بيها، وممكن يكون بعضنا سامع عن حاجة اسمها الاستشعار عن بعد. وده عبارة عن ان احنا بنعمل تحليلات مختلفة متنوعة مخصصة لصور الأقمار الصناعية علشان نقدر نستنتج بعض البيانات ممكن ليها استخدامات في الزراعة وفي المياه الجوفية وهكذا. ده مجال تاني خاص بصور الأقمار الصناعية. طيب السؤال الحالي دلوقتي، لو أنا عايز أنشئ نظم معلومات جغرافية، عايز أعمل نظام معلومات جغرافي موجود عندنا، لو أنا جهة ما، ده بيتم إزاي؟ الحقيقة ان نظم المعلومات الجغرافية ليها مكونات تقليدية عبارة عن 5 مكونات أساسية. المكونات دي تشمل الآتي. عندنا شيء زي ما احنا شايفين كده، في عندنا حاجة اسمها الهاردوير، السوفت وير، الداتا، البيبول، الميثودز. الهاردوير عبارة عن اللي هو الأجهزة اللي هي زي اللابتوبس، السيرفرز، الأجهزة اللي هي بتستخدم في ان انا يعني استخدمها في ابني عليها نظم معلومات جغرافية. في بعد كده بنتكلم على السوفت وير اللي هي البرمجيات الخاصه بنظم المعلومات الجغرافيه. والحقيقه ان في شركات متعدده بتقدم البرمجيات بتاعه نظم المعلومات الجغرافيه، وكل جهه بتختار البرمجيات اللي شايفه انها ممكن تكون مناسبه لاحتياجاتها. في بعد كده الحاجه اللي عندنا الداتا اللي هي بنتكلم على الخرائط، البيانات المكانيه اللي هي تمثل زي اللي احنا الامثله اللي شفناها، خرائط عليها المواقع المختلفه او صور الاقمار الصناعيه اللي هي الداتا دي اللي هنا بنعمل عليها التحليلات المكانيه بتاعتنا. بعد كده بنتكلم على الناس، البيبول، ان يبقى في عندنا تيم عنده القدرة واخد التدريب الكافي ان هو يتعامل مع البيانات الجغرافية ويجري عليها التحليلات المكانية المختلفة. اخر عنصر، وده عنصر مهم جدا، اللي هو الميثودز، اللي هو ده يمثل
طريقة العمل. أنا لو جهة ما محتاج يكون عندي بعض القواعد والرولز يعني خطوات سير العمل، اللي هي أنا بحصل على الداتا إزاي ومنين، وبعدين الداتا دي لما بتيجي مين اللي له الحق ان هو يقدر يعمل عليها تعديلات، مين اللي له الحق ان هو يطلع عليها ومين لا، ايه هي التحليلات المكانيه اللي انا محتاج اعملها، ايه هي القرارات اللي انا محتاج اتخذها بناء على التحليلات المكانيه. كل ده يمثل سير العمل، وده ضروري جدا علشان يبقى عندي نظام جغرافي ناجح. السؤال التالي هو مين اللي بيشتغل على النظم المعلومات الجغرافية؟ هل كل الناس أو كل العاملين في النظم المعلومات الجغرافية كلهم زي بعض؟ كلهم بيقوموا بنفس الدور؟ الحقيقة لأ. نظم المعلومات الجغرافية فيها مجموعة من الأدوار زي ما احنا ممكن شايفين دلوقتي. أول دور عندنا اللي هو الداتا انجينير. الداتا انجينير هنا بنتكلم على الشخص المنوط بيه انتاج الخرائط، انتاج الخرائط المكانيه الجغرافيه بتاعتنا، انتاج الخرائط، وان احنا نقدر نعمل عليها الكواليتي كنترول، نقدر نعمل تشيك على الدقه والاكيورسي بتاعت الداتا بتاعتنا. ده جانب. في عندنا الكارتوجرافر، ده الشخص المسؤول عن الإخراج الفني للخرائط، إن الخريطة بتكون شكلها كويس للاستخدام من المستخدمين المختلفين اللي بيطلعوا على الخريطة. في عندنا الاناليست. الجي اس اناليست ده دوره اللي هو فعلا القيام بالتحليلات المكانيه. ده الشخص اللي هو بيستلم الداتا وبيقوم بيها بالتحليلات المكانيه المختلفه علشان دعم اتخاذ القرار. في عندنا الابلكيشن ديفلوبر، ده اللي هو الشخص اللي بيبني كاستم ابلكيشن باستخدام لغات البرمجه المختلفه، جافا، سي شارب، دوت نت وهكذا، بحيث يكون عندنا ابلكيشن سهله الاستخدام للمستخدمين المختلفين. وخلينا نقول احنا ليه بنبني ابلكيشنز. الجي اس بيستخدم في جهات مختلفه كتير. لو بنتكلم مثلا بعض امثله من الجهات، احنا بنتكلم في التعليم، الصحه، البيئه، الاتصالات، بنتكلم في مجالات يعني امثله، في عندنا امثله كتيره قوي من المجالات اللي بتستعمل نظم المعلومات الجغرافيه. الجهات دي مش شرط يكون عندهم، ومش المطلوب ان يكون كل الناس اللي بتستخدم الجي اس تكنولوجي عندها القدره الخبره التفصيليه عن الجي اس تكنولوجي. بالتالي مطلوب مننا ان احنا نبني مجموعه من الابلكيشنز سهله الاستخدام، فريندلي انترفيس، بحيث ان اليوزر يدوس بس على زرار معين فكل التحليلات المكانيه تتم في الباك جراوند، وفي الاخر هو يحصل على نتيجه بشكل سهل وميسر من غير ما يكون عنده خبره عن الجي اس تكنولوجي. بالظبط تماما زي ما احنا بنقدر نفتح التليفون بتاعنا ونقدر نعمل اناليسيز على تحليل الطرق ونشوف الطريق المسار الانسب لينا من غير ما يكون عندنا خبره يعني ايه الجي اس تكنولوجي اصلا. فبالتالي ده عشان كده احنا بنحتاج ابلكيشن ديفلوبرز. ملحوظه ان اللي بيشتغل جي اس ابلكيشن ديفلوبر هو في الاصل بيكون ديفلوبر الاول وعنده القدره على التعامل مع لغات البرمجه، وبعدين بيستغل ده ان هو يبني ابلكيشن في نظام خاص بنظام المعلومات الجغرافيه. في عندنا الترينر، وده الشخص المنوط بيه تكنولوجي ترانسفير، نقل المعرفه، ان هو بيعلم ببساطه زي الاسم، بيدي تريننج على نظم معلومات جغرافيه للمتدربين، ممكن من افراد من جهات مختلفه، افراد طلبه في مدارس وفي جامعات وهكذا. بنتكلم على الادمنستريتور. انا لما ابني ابلكيشنز، ببني جي اس سيستم، فانا محتاج حد يعمل ادمنستريشن على الداتابيز اللي موجوده فيها البيانات الجغرافيه بتاعتي، يعمل ادمنستريشن على السيستم بتاعي علشان نشوف مين المنوط بيه او مين من حقه ان هو يستخدم السيستم الموجود ومين لا، والصلاحيات المستخدمه المختلفه اللي موجوده للمستخدمين. كل ده محتاج ادمنستريتور، وده المطلوب منه ان هو يكون عنده اي تي باك جراوند عشان هو اللي يقدر يبقى عنده القدره ان هو يدير السيستم ده بكفاءه. اخر دور عندنا اللي هو الكونسلتنت، جي اس كونسلتنت. ده بيتطلب ان هو بعد خبره لسنوات طويله بيبقى هو عنده القدره ان هو يتعامل مع الجهات المختلفه ويقدر يرسم لهم خارطه الطريق عن ازاي يبنوا الجي اس سيستم، وازاي يخلي الجي اس سيستم ده يفيدهم في مجالاتهم اليوميه المختلفه. دي الادوار اللي عندنا عن الجي اس تكنولوجي المختلفه. في ملاحظة مهمة ان الجي اس تكنولوجي مش بيبقى موجود متواجد بمعزل عن التكنولوجيات التانية. احنا دلوقتي بنسمع عن في تطور تكنولوجي سريع في عدد من التكنولوجيات اللي عندنا، وعندنا ترندز مختلفة في التطور التكنولوجي. الجي اس فعليا هو جزء منها.
لو ادينا امثله، مثلا احنا عندنا دلوقتي بنسمع عن ان احنا عندنا في كلاود كومبيوتنج. كلاود كومبيوتنج دلوقتي الجي اس استفاد من الكلاود كومبيوتنج، دلوقتي بقت مش محتاج يكون عندي انا عشان اتعامل مع الجي اس تكنولوجي، مش محتاج يكون انا عندي الاجهزه متواجده عندي والسيرفرز موجوده عندي وهكذا. لا، فعليا انا ممكن انشئ حساب على الانترنت زي ما بنشئ حساب على الايميل بتاعي، وبناء عليه استعمل امكانيات الجي اس تكنولوجي على الانترنت من غير ما ابني السيستم موجود عندي. وده عمل طفرة كبيرة في ان عدد كبير من المستخدمين عندهم القدرة ان هم يوصلوا للجي اس تكنولوجي. سمعنا كمان عن الاي او تي او الانترنت اوف ثينجز. فعليا احنا حوالينا دلوقتي الاجهزه الموبايلات اللي معانا بتطلع داتا. في عندنا بنتكلم على سنسورز موجوده بنشوفها متركبه في الباركينج بتاعه العربيات، بنتكلم على الجي بي اس موجوده متركبه في العربيات. عندنا بقت الاجهزه حتى اللي في البيوت دلوقتي بقت اجهزه ذكيه، بقت بتطلع داتا وبتكونكت على الانترنت، الثلاجات والغسالات وهكذا. كل الاجهزه دي ليها لوكيشن، فالجي اس بيكون دوره ان هو بيقدر يعرض اللوكيشنز ويستقبل الفيدز اللي جايه من السنسورز دي المختلفه، وبحيث نعرضها على الخريطه. هندي مثال سريع، زي مثلا بنسمع دلوقتي عن حاجه اسمها تكنولوجيا النقل الذكي. ده بيبقى عندنا في سنسورز موجوده على الطرق بتعد عدد العربيات نفسها بيبقى بتدي فيدز عن الداتا بتاعتها، الانفورميشن بتاعتها. احنا بنقدر نستقبل الداتا دي علشان نقدر نحسب مثلا، نشوف كم الترافيكس اللي موجوده عندنا على الطرق المختلفه، ويبقى في تحليلات مكانيه خاصه بالموضوع ده. في عندنا كمان في البيج داتا. البيج داتا احنا بنقدر نعمل تحليلات مكانيه لعدد ضخم من البيانات على الخريطه. بنتكلم كمان في الدرونز اللي هي الطيارات بدون طيار. حاليا الطياره بدون طيار تقدر تطلع في الجو لفتره قليله، وهي ترسم لنا الخريطه، تصور وترسم لنا الخريطه بناء على التصوير اللي هي قامت بيه. اخر حاجه السيلف درايفنج كار، العربيات اللي هي دلوقتي بتشتغل لوحدها بدون سواق. العربيه دي دلوقتي علشان تتحرك في الطرق بيبقى فيها جواها نافيجيشن سيستم بتستعمل الجي اس علشان هي تتحرك وهكذا. طيب، ده كده اللي احنا بنتكلمنا فيه لغايه دلوقتي، نبذه سريعه عن الجي اس واستخداماته والسيستم نفسه. الجي اس بيتكون من ايه؟ لو في حد انترستد ان هو يعني يتعلم الجي اس تكنولوجي ويشتغل فيها، ممكن يعمل ايه؟ خلينا نقول ان فعليا في المرحله الجامعيه في بعض الكليات بيبقى بطبيعتها ليها قرب شويه من الخرايط في الدراسه بتاعتها. بنتكلم مثلا كمثال عندنا كليه الهندسه، قسم الهندسه المدنيه، بنتكلم على قسم العماره، بنتكلم على كليه التخطيط العمراني، بنتكلم على اداب قسم جغرافيا، بنتكلم على علوم خصوصا العلوم الجيولوجيا. كل دول طبيعه عملهم ليها قريب بتستخدم الخرائط بطريقه ما او باخرى. طيب دلوقتي بعض الكليات في بعض الجامعات بيبقى بتدرس الجي اس كجزء من المنهج الدراسي بتاعها للطلبه اثناء المرحله الجامعيه. طيب بعد المرحله الجامعيه، هل الجي اس قاصر على خريجين الكليات دي بس؟ الحقيقه لا. مجال الجي اس تكنولوجي متاح لاي حد خريج من اي كليه ان هو يشتغل في نظم معلومات جغرافيه ويتعلمها. في جهات كتير هتلاقي دورات تدريبيه على الانترنت، وهتلاقي جهات بتدي كورسات في نظم المعلومات الجغرافيه. يمكن اهم الاماكن دي واقدمها في مصر اللي بيدي كورسات على نظم المعلومات الجغرافيه ممكن نذكر الاي تي اي مع تكنولوجيا المعلومات. الاي تي اي عنده برنامج تدريبي مميز عن نظم المعلومات الجغرافيه. طيب لو حد اتعلم خلاص نظم المعلومات الجغرافيه، ممكن يشتغل فين؟ الحقيقه في برضو مجالات العمل في نظم المعلومات الجغرافيه متنوعه. اول حاجه بنتكلم على الشركات نفسها اللي بتقدم خدمات نظم المعلومات الجغرافيه، سواء اللي هي بتنتج خرائط او بتبيع برمجيات او بتبني تطبيقات وهكذا. ده احد الاختيارات. بنتكلم على شركات تانية كبيرة بتستعمل نظم معلومات جغرافية. هدي بس مثال واحد اللي هو شركات الاتصالات. شركات الاتصالات الجي اس بالنسبة لها مهم جدا وحيوي في دراسة وتحليل التغطية بتاعة الشبكات بتاعتها. بعض الشركات دي بيبقى عندها يونت خاصة بالجي اس تكنولوجي. بنتكلم على في جهات حكومية مختلفة
ممكن يكون عندها نظم معلومات جغرافيه، خصوصا لو بنتكلم مثلا جهات زي اللي هي بتتعامل مع المرافق، الميه والكهرباء والاراضي. كل الجهات دي ممكن يكون عندها وحده نظم معلومات جغرافيه. بنتكلم كمان على الان جي اوز، الجهات دي برضو بتستعمل نظم معلومات جغرافيه في شغلها. اخر حاجه زي ما احنا ذكرنا ان الجي اس تكنولوجي بتتكامل مع تكنولوجيات تانية، فاحيانا البحث والتطوير في التكنولوجيز التانية دي بيتطلب ان في جزء من افراد الفريق يكونوا خاصين بالجي اس تكنولوجي. لو ادينا مثال ان ممكن نتكلم على تحليل زي الفريق بيعمل في البحث والتطوير عن السيلف درايفنج كارز، العربيات اللي هي بدون سواق، وارد ان يكون في الجهه اللي بتعمل البحث والتطوير جزء من الفريق ناس خاصين بالجي اس تكنولوجي. دي كانت نبذه سريعه عن نظم المعلومات الجغرافيه. احنا يمكن جمعنا اختصارا لكل اللي احنا قلناه او معظم اللي احنا قلناه. اتكلمنا عن الجي اس، اتكلمنا عن الكومبوننتس بتاعته، التطبيقات بتاعته، الادوار الناس المستخدمين، اتكلمنا عن التكنولوجيز الثانيه اللي هي بتتكامل مع الجي اس. دي في الاخر دي كانت خلاصه الفيديو النهارده. اتمنى ان هو يكون مفيد واشكركم جدا.